اهلا بنات، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ بديتو اختي شي توجاد ولا مازال؟ عيدكم مبارك سعيد مسبقا، يدخل علينا وعليكم ان شاء الله هاد العواشر بالصحة والسلامة وبكل ما كتمناو يا ربي ان شاء الله. دابا بدات العشر الاواخر. باقا في رمضان. العشر ديال الحجة ان شاء الله، والحجاج راهم دابا في الحج كيديروا المناسك ديالهم. اللي في الحج والديه في الحج ولا خالته ولا شي حد من المعارف ديالو، الله يحج، اش كيقولوا ليه؟ حج مبارك. مبرور. حج مبارك مبرور. مشاو سالمين ويجوا غانمين ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله باذن الله. واللي ما حجش يا ربي تجي القرعة ويحج حتى هو يا حنا الله كاملين. شي حجه لا حنا لا والدينا لا عائلاتنا لا كامل. كاع اللي تمنى داك المقام يا ربي ديه ليه. الله يوصلوا ليه يا ربي. قلت لكم البنات في الفيديو ديال البارح انني غنصور معكم الطريقة كيفاش كنديروا لهاد المخلل. هي ماما اللي كتصاوبهم، ايوا اختي حداكينا قالت لك ضروري تتعلمي. حداكينا اختي، قلت لها انا نصاوبهم هاد المرة. ولا بدا. ضروري، وبالاخص انا كنموت على هاد المخللات، يعني ما بقيتش كنشريهم. علاش؟ كيكثروا فيهم الصودا وكتخاف يكونوا مخربقين فيهم، دايرين فيهم شي حاجة ماشي هي هذيك. لا، حنا كنصاوبوهم من زمان وغادي نوريكم ان شاء الله الطريقة. دابا كملتهم واجدين، غنوريكم الطريقة ان شاء الله بالتفصيل. هانتوما قطعتو بحال هكا، بحال التقطيع اللي كتلقاو عند مول الزيتون، كيجي زوين. عرفتي انا ملي كنمشي عند مول الزيتون ضروري من اللقمة، كتقول لي ماما فك هاد القاعدة، كنقول لها اختي راه ما كنقدرش. عند مول الزيتون ضروري، بالاخص هذوك اللي كيكونوا في القاعة ديال درب السلطان، ويلي ويلي ريوق كيهبطوا. هذا نوريكم كيفاش كندير ليه. كتغسليه، من بعد ما كتغسليه بما بارد كنخليه بهاد القشرة ديالو، القشرة ديالو راه كتكال اصلا، وحيت هو ما فيهش الزريعه من الداخل. كنقسمو على جوج بحال هكا. شحال ماما جبتيه؟ 100 ريال الكيلو. رخيص. يا موالفه كنلقاه ب 160. دابا وقع لها موجود. كندير ليه بحال هكا، نوريكم. هادي عندها سنين، تاخدي شي حاجة عندها سنينات بحال هكا. ماشي بالضرورة. ماشي بالضرورة، انا الا ما بغيتيش كاع ما ديريش، ديري قطعي بالموس عادي، تقطع عادي باش يشهيك وصافي. بحال هكا. غنعاود معاكم هادي، هانتوما كنحيد لها الفوقاني ديالها. وباش زوين في عند مالين الزيتون كتلقايه فيه محمض بزاف، حيت كيديروا فيه الصودا. حيت كيديروا فيه الصودا. اما لا ما بغيتيش دوك المواد الحافظة اللي كيديروا فيه حتى هي. دابا راه ولات اي حاجة كتخلع تشريها، والله الا وليتي تخلعي تشريها. اما بغيتي اختي اللهم تصاوبيه في الدار كتعرفي كيطلع حتى رخيص. كيطلع رخيص وكتعرفي دابا هذا راه دايرين ليه 30 درهم الكيلو. فين؟ الا بغيتي عند مول الزيتون. مخلل ولا من 30 درهم الكيلو ولا من supermarché حتى هو راه غالي. supermarché كاع قريعه صغيرة ديروا لها 30 درهم. ماشي كيطيح لك دابا بحال كيطيح لك بشي 120 ريال ولا 100 ريال الكيلو. الكيلو مخلل. وعاد هو كيوجد دغيا. هذا كاع راه سيمانه يوجد. دابا مع العيد الكبير كتبغيه مع اللحم. المخللات كاملة من غير اللحم راه هو ديما المخللات كتبغيه. ولكن هما في رمضان وفي العيد الكبير وبالخصوص مع المشاوي وداك الشيء كتبغي هكا المخللات كيهضموا ليك. انا راه البصله دمعاتني. ماما راه كتقاد في البصله، ديك البصله الصغيرة اللي جبنا هانتوما هذه حتى هي غتخللها. هادشي البنات راه ساهل، كاين دابا اللي تجي هادشي صعيب باش ديرو، ولكن راه ساهل. راه كتعرفي كيبغي الخاطر. كتعرفي علاش اش من خاطر؟ ما كي اش كديري لي والو. لا زعما باش تبركي لي واحد السويعه. كايناش ساعة حتى ساعة ما كايناش. شوفي ديري انا ماشي كلشي عنده خاطر، واللي عندهم وليداتهم واللي الله يكون في العون، راه كاين اللي ما كيساليش لهاد اللحظة بحال هكا. بصح يجي من الخدمة عيان مسكين، عنده الوليدات، عنده مسؤوليات كثيرة، عنده كتجي من الخدمة كتبغي ومن الاحسن تصايب الحاجة تصايب في الدار على يدك، ماشي هي تشريها من الزنقة صراحة، لا من الناحية ديال الجيب ولا من الناحية ديال داكشي اش كتاكلي. ما وليتي هادشي تشوفي في الانترنت هادشي الدود في الدجاج. ها قلت انا عمر الدجاج ما نشريه طايب وناكلو. شفت واحد الفيديو ماما اصلا ما عندهاش مع ماكله الزنقة وزادت كملات. ويلي كنت الدود شفتو. اما اللي لقيتو بحال هاد البصيله الصغيرة زوينة هادي. كتجي بنينه في التخلال. شحال خديناها الكيلو؟ شوفي انا ما سولنيش على الاثمنه حيت ما كنعقلش. خديناها بدرهم. درهم، يلا تفكرت. ولا مشيتي لل supermarché بغيتي تاخدي بحال هاد البصيله كيقولوا لك 300، 260. فاش شحال من خطره كيكون عندي الضياف وكنكون محتاجه ليها كناخذها ب اللي 260. مشيتي شي marché في بورغون. من غير بورغون ما بغيتي تاخديتها منها. ال marché هنايا في الولفه. في الولفة. عندنا واحد خديتها ال marché في هنايا. هادشي بحال هكا، خيار صغير، بصله صغيره، داك الخص اللي كيكون في الموف، داك الخضرة كتكون اللي شوية غابره كتلقايها غالية الصراحه. حتى الا مشيتي ليها المرجان ولا كارفور. اللي شو بروحو داك الموفي. لا، الموفي اش كيقولوا لي، راه اش كيقولوا لي، بلاتي عنده سميه. لي شو داك الموف. عنده واحد السميه. حتى هو خداتو ديك النهار بشحال؟ درهم. لا ويلي لا، les choux كلها خديتها ب 60 ريال. 60 ريال. وهنايا كدير 160 كيلو. علاش الاسواق ديال الشعبية. الاسبوعية والاسواق الشعبية كتكون رخيصه، اللي ماشي عنده الوقت بحال يتقدى منها، واخا تكون بعيدة عليه خصص لها وقيت يمشي لها باش يقتصد. البنات هادو فيه. هادو طريقة. كتعقميهم، راكم عارفين الطريقة ديال التعقيم. كديري الماء يغلى، غير الماء بوحدو، منين كيغلى هزي قرعه بحال هكا وديريها فيها. خشيها فيها 10 دقائق. خشيها ولا فيها 10 دقائق، تتبان لك الماء ديالها كيغلى صافي وجبديها. غير ردي البال لا تحرقي منها ولا شي حاجه. كتعقم باش ملي كديري فيها هادشي ما كيخسر لك ما حتى شي حاجه، ما كيصوف ما حتى شي حاجه، واخا يبقى فيها حتى عام حتى عامين كيبقى مزيان. دابا نديرهم ياك ماما؟ صافي ستفيهم بعدا، عاد وجدي بعدا، وجدي الماء. والماء ماما كدير الماء ديال الخابيه. هذه نصيحه، علاش هذا هو السر باش كيبقاو 100% ما يخسروش لك. ولا الماء طايب لا. الا كان الماء طايب ويبرد الغد ليه حتى هذاك مزيان، اولا الماء ديال البير اولا الماء ديال الخابيه. ولا اللي عنده الروبيني كي كي filtrer. كي filtrer. اللي داير تمام ديالو. الروبيني داير ليه فيلتر. اما الروبيني اللي فيه الكلور راه هذاك الشيء كاين اللي ما كتصدقش ليه. شحال من وحده كتقول لك، كنشوفهم في فيسبوك كتقول لها صوبتهم وما صدقوش ليا، راه كتكون ما مغلياش هاد القراع ديال الزاج. اولا دايرة الماء الروبيني ما مفلتريش. ما مفلتريش. هو من الاحسن ديري الماء طيب، ما عندكش الماء ديري ديال الماء الخابيه، ما عندكش الخابيه طيب الماء وخليه حتى الغد ليه. طيب الماء وخليه حتى يبرد حتى الغد ليه وخدمي به. ايوا هنايا لاله غادي نبدا على بركة الله، غادي نشد هذاك الخيار ديالي ولا اي حاجة بغيتي تخلي ليها، غادي تخشيها في هذوك القرعات معقمين، وحاولي بحال تدكيهم مزيان، ما تخليش الفراغ في بيناتهم. في كل ايترونس البنات ديال الماء كندير معلقه ونص ديال الملحة، الملحة الحية اللي كنت وريتكم البارح في الفيديو السابق، خديتها من السوق، دابا راه ولات كتباع في الاسواق، فين ما مشيتي كتلقايها مطحونه واجدة صافي. وكنبدا نعمر عليهم بالماء، الماء ما خصوش يكون تحت الخضرة، خاصو يكون فوق منها. وكنركب لهم هاد الجليدات ديالهم حتى هما كنعقمهم صافي، وكنسد وكتحطيهم في شي بلاصة مظلمة، كيكونوا ان شاء الله من هنا لواحد الاسبوع ولا حتى 10 ايام كاع، الا كثرتي 10 ايام كيكونوا واجدين. هما في الحقيقة كيوجدوا غير في الاسبوع، بالاخص هاد ال cornichon، هاد الخيار الصغير والبصله. كيف درت البنات ال cornichon، غادي ندير دابا البصله. شوفوا الشبكة راه باقا عامرة بالبصله، هذه كتبغيها ماما في الايام ديال اللحم اللي كيكون موجود بزاف كثير، كتبغيها الغنمي، كتجي مع الغنمي بنينه بزاف، فيها واحد المذاق راه ما يمكنش. جربوها وغتكونوا عارفينها. هاد البصله الصغيرة بالضبط كديريها غير معاها، ما كديريها في الطاجين، غير مع الغنمي وهاد البصله، وكتخليها بحال هكا اولا كتقسميها على جوج فقط، وما كتزيد ديري معاها لا بطاطا لا حتى شي حاجة، كتجي معلكه ومفلكه. خلات واحد صاحبتي ماما معلكه ومفلكه صافي. كيف قلت لكم، الطريقة ديال البصله حتى هي بحال هكاك، راه كنت كنهضر معاكم كنعمر الفراغات، ما تخليش الفراغات خاويين. هاد القرعة الكبيرة جمعت لي كلشي ديك البصله اللي قطعات ماما صافي حتى هي، وغادي نزيد عليها الماء وغادي نسد عليها صافي، وكلشي غادي يدار في بلاصة ما فيهاش الضو كيف قلت لكم صافي. البنات من بعد ما كملتهم ها هما هادو، جا عطاوني فيها كيلو، عطاو 4 ديال القرعات صغار. وبقات ليا واحد شوية درتو في هاد القرعة، déjà فيها مخللات، déjà فيها المخللات. يعني هذا دغيا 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 كيتخلل، ما تكملش 10 ايام ان شاء الله تيكون وجد. البصله البنات حتى هي ان شاء الله وجدناها للعيد الكبير، راه باقي له الحال البنات، باقي الوقت اللي بغات تخلي شي حاجة بحال هكا البصله و هاد الخيار الصغير cornichon غير تخلل لهم، ما تخاف حتى شي حاجة، غادي يوجدوا لها ان شاء الله. وحاجه اخرى البنات اللي بغيت نوريكم اختي، الخل، ها هو الخل. شكون، قولوا لي في les commentaires شكون اللي كدير الخل البلدي مع اللحم؟ حنا ضروري. بانوا الصحراويات اللي غادي يبانوا، ولكن حتى حنايا ما واخا ماشي صحراويين كنديروا شحال من عام. دابا فيما مشيتي راه كتلقايه موجود، ما بقاوش غير الصحراء، الناس الصحراء اختي اللي كيستعملوه، حتى حنا كنستعملوه. تحية للناس ديال الصحراء. وهادو شنو هما هادو خديتي؟ هادوك ديك سميتو بحال تقولي ليقامه ديال اللحم، ديال العيد الكبير. ضروري اختي حنا هادو يكونوا واجدين نهار العيد الكبير، هما الاولين. ما خداوش ليا بزاف ديال الوقت، يعني في كل شيء دات ليا واحد ربع ساعة بحال هكاك، غير مع انا مع التصوير كنقطع وكنوقف وكندير، اما واحد ربع ساعة صافي كنت ساليتهم. دابا اختي يلاه غادا نمشي نعمر واحد البراد ديال اتاي، نرجع مجاجي. دابا راه حيت العشية اصلا، يلاه ساليت دابايا، دابا راه شي 8 ولا 9. ان شاء الله غادي نقاد فيديو نحطو لكم ان شاء الله اليوم، ويا ربي تقدرني. دابا مابقاش نوعدكم انا، يا ربي تقدرني نولي نحط لكم ان شاء الله هاد الايام ديال العواشر وداك الشيء، تحضيرات اي حاجة صوبناها للعيد الكبير ان شاء الله، سوا كنا خارجين سوا في الدار، غادي نصورها معكم ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم والله يعاونكم اجمعين.